السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي، فيما كنتم مرحبا بكم في فيديو جديد اللي كنقدمو لكم بطبيعة الحال على قناة سعيد بيوي. دونك في هذا الفيديو أصدقائي فاحنا غادي نتعرفوا على واحد الموضوع اللي هو هام، اللي هو متعلق بطريقة إرسال معلومات الضرائب كاملة بطبيعة الحال في الحساب ديال جوجل ادسنس. كيفاش ممكن اني نصيفط المعلومات ديالي؟ كما كنتم معايا اصدقائي، فانا دخلت للجيميل ولقيت واحد الميساج تيقول لك مطلوب اتخاذ إجراء فوري إرسال معلومات الضرائب بحلول 31 أيار، يعني قبل من 31 مايو 2021. دونك خصنا ضروري أننا باش نتجنب الانقطاع اللي كيوصل ل 24% من الإجمالي ديال الأرباح ديالنا في جميع أنحاء العالم. خصنا نصيفطو دوك المعلومات الضريبية في أدسنس قبل من 21 ماي. دونك شنو هما الإجراءات اللي خصني ندير، وشنو الحوايج اللي خصني ضروري ومؤكد اني نديرهم باش ما يتقطعش ليا داك البورسونتاج ديال 24 في المية من اجمالي الارباح ديالي في جميع انحاء العالم. اول حاجه كنديرو اصدقائي، الطريقه راكم عرفتوها بلا ما نمشي نكتب في جوجل جوجل ادسنس. دونك غادي نمشيو ديريكت ندخلوا للحساب ديال ادسنس. من بعد ما كندخلوا للحساب ديال ادسنس فكتنبت لينا هذه النافذه اللي هي الصفحه الرئيسيه ديال جوجل ادسنس، اللي فيها مجموعه ديال العائدات ومجموعه ديال الاشياء اللي حنا درناها، حنا الفلوس وكذلك الصوت ديالنا ديرني بايمون وغيرها. حنا اللي كيهمنا اصدقائي هو غادي نمشي نكليكيو على بايمون. يعني منين كليكيو على بايمون غادي نتسناو واحد شويه حتى تنطلق لينا ديك الصفحه اللي حنا كنقلبوا عليها واللي فيها المعلومات المتعلقه بجوجل، ولا المعلومات الضريبيه، ولا دي زانفورماسيون فيسكال. غادي نجيو واحد شويه خصنا نهبطوا للكيرسور هنا. من بعد ما كنهبطوا لتحت اصدقائي فكما كتشوفوا معايا ف هما ديجا دايرين هنا معلومات خاصه بنا، يعني في لي بارامتر. حاجه اللي هي مهمه وضروريه هي نكليكيو على جيري لي بارامتر. دونك اللي دايرين الكونط بالانجليزيه، دونك نتوما تبعوا غير المراحل. الا ما طلعتش لكم ديروا اكtualize. حنا اللي كيهمنا اصدقائي ومهم وضروري فعلا هو اننا نهبطوا. من بعد ما كنهبطوا لتحت اصدقائي فكما كتشوفوا معنا انفورماسيون فيسكال ايتازوني. حنا اللي كيهمنا هو ان كنهزو هاد المعلومات ديالنا هادو كاملين. حاجه اخرى مهمه اصدقائي وهي ان هاد لو نون ديالنا والادريس خصنا نعقلوا عليها ونشوفوها كيفاش مكتوبه مزيان مزيان، ونعقلوا عليها مزيان حيت غادي نحتاجوها ملي نبغيو ندخلوا لي زانفورماسيون فيسكال ديالنا ولا المعلومات الضريبيه ديالنا. الكود بوستال حتى هو كذلك مهم وضروري. دونك من بعد ما كنتاكدوا من لي زانفورماسيون ديالنا فكنجيو كنكليكيو على انفورماسيون فيسكال. بعد ذلك كما كنتم معايا اصدقائي كتنبت لينا هاد النافذه الصغيره اللي فيها هاد شي حاجه بالزرق، جيري لي زانفورماسيون فيسكال. كنكليكيو عليها. راه ديجا سجلت الدخول، ولكن واش غادي يعاود يعطيني ندخل ولا لا؟ كما كنتم معنا afin de recevoir des paiements de Google, assurez-vous de fournir vos informations fiscales. Cela ne vous prendra que quelques minutes. دونك هادشي ما غاديش يكلفكم بطبيعة الحال غير بضع دقائق. دونك حنا غنديرو اجوتي دي زانفورماسيون فيسكال، وغادي تنطلق لينا فيما بعد هاد النافذة. هاد النافذة هي كتطلب منا باش أننا ندخلو هادوك كلمات ولا كلمة المرور ديالنا، ندخلو كلمات المرور ديالنا باش ناكسيديو لو كونت ديالنا. هادشي حاجة عادية، ما كان لا اختراق لا والو، هادشي كطلبو ليك في أي كونت فتحتو. فضروري تدخل المود باس ديالك باش تكمل داكشي الآخر. من بعد ما كتدخل المود باس ديالك فكدير سويفون. اوتوماتيكمون ملي كدير سويفون صديقي صديقتي فكتنبات ليك هاد النافذه في جوجل ادسنس، يعني جوجل ادسنس كيتفتح. هنا تيقول لك اش من تيب ديال الكونت عندك. بطبيعه الحال عندنا حنا كونت بارتيكولي، ما عندناش شي شركه ولا شي حاجه، دونك غنديرو كونت بارتيكولي. بعد ذلك كنكليكيو على سويفون. هنا تيقول لك واش انت مواطن ولا مقيم في الولايات المتحده الامريكيه. بطبيعه الحال حنا ما مواطنين، ما ساكنين في الولايات المتحده، بطبيعه الحال غنديرو نو. بعد ذلك غنديرو سويفون. من بعد ما نديرو سويفون كتبقاو لنا هاد جوج ديال الاختيارات. الا درتو بحالي هكا فاوتوماتيكمون غتجيو غتكليكيو على هاد الخيار الاول.
غديروا بحال هكا، غديروا remplir le formulaire W8 بان. كتكليكيو عليه، كنتسناو واحد شويه باش نتبعوا لي زيتاب الاخرين اللي جايين من بعد. هنا ديجا النون ديال لو كونت ديالنا ولا السميه ديالنا ديجا كاين. هنا نون كوميرسيال و اونتيتي ترونسبارون. الا عندك شي شركه ولا شي حاجه غديرها، ما عندك راه ما غاديش ديرها. باي ريجيون دو سيتوينتي. دونك هنا ممكن نديرو، هنا نجيو نقلبو على ماروك، نديرو ماروك، غنديرو ماروك هنا. بعد ذلك يطلب منك باش انك دير نيميرو ديدونتيفيكاسيون فيسكال étranger. بطبيعة الحال إلا عندك، حنا راه ما عندناش كما كتشوفوا معانا facultatif sauf si vous bénéficiez d'avantages liés à une convention fiscale. حنا راه ما عندناش. هنا تيقول لك ثاني نيميرو ديدونتيفيكاسيون فيسكال، هنا والنيميرو دو سيكوريتي سوسيال حنا ما عندناش هادشي. تيتحسب على الناس اللي ساكنين في المغرب، اللي ساكنين عفوا في الولايات المتحدة الأمريكية ولا مقيمين بها. يعني تيقول لك حتى هنا فاكولتاتيف يعني ثانوي. بعد ذلك كدير سويفون. هنا تيقول لك لادريس، ضروري لادريس دو ريزيدونس بيرمانونت كوريسبون ا اون بواط بوستال دونك حنا لادريس ديالنا السميه ديالنا حنا هي كاينه، بي ريجيون ديك اليوم ماروك. بقالنا دابا ندخلو لادريس ديالنا. هنا كنجيو كنديرو لادريس الاولى ديالنا كما كتشوفوا معنا، كنت كاتبها بالعربيه هنا، وكنت كاتب لادريس ديالي هنا بالفرنسيه، وهنا الكود بوستال ديال المدينه اللي انا ساكن فيها، وهنا بطبيعه الحال فكدير المدينه اللي انت ساكن فيها، ناس مراكش اكادير زاكورا وغيرها من المدن. دونك تشوف انت فين ساكن. هنا في هاد لادريس بوستال ايدونتيك على لادريس دو ريزيدونس بيرمانونت، فكنجيو كنكليكيو عليها باش ما نجيوش نعاودوها مره اخرى. وبعد ذلك كنديرو سويفون. غير هو واحد الحاجه، ملي في لادريس ردوا البال بزاف، ملي تبغيو تدخلوا لادريس بعد ما تيعطيكم جوج ديال لي لين باش انكم تعمروا لي زانفورماسيون ديالكم. الا كتبتي بالعربيه فما كيبغيش يعطيك. دونك بعد ذلك كنمشيو لا كونفونسيون فيسكال ديالنا. دونك هنا تيقول لك بطبيعة الحال ديجا إلا كنتي اختاريتي دوك الاختيارات الآخرين، حنا راه معندناش شي كونفونسيون فيسكال مع الولايات المتحدة الأمريكية، وداكشي كامل اللي كنديرو حنا ما كينطبقش علينا. فبطبيعة الحال غادي نديرو نو هنا، وبعد ذلك غنديرو سويفون. إلا كنتي مثلا résident d'un pays d'une région ayant conclu une convention avec les États-Unis فغدير وي. حنا بطبيعة الحال غادي نديرو نو. بعد ذلك غنديرو سويفون. غادي نتسناو فقط غير واحد شويه حتى يتفتح لينا داك الفورمولير ولا لا بيرسو دو دوكيمون. غادي ننزلو واحد شويه. كما كتشوفوا معايا هذا هو الفورمولير ديالنا، ديال داك الاختيار اللي اختارينا في الاول هو هذا W8 بن. كدير جو كونفيرم بحال ديك اشهد بصحه المعلومات اللي دخلت ولا التصريح بالشرف، كنديرو جو كونفيرم. بعد ذلك كنديرو سويفون. هنا تعطينا واحد سيرتيفيكاسيون، واحد بحال التصريح بالشرف فيه مجموعة ديال المعلومات المتعلقة بهاد لي ترونزاكسيون، البينيفيسيير البيرسون نومي كنجيو كننزلو لتحت بحال هكا وكنكتبو النون ديال لو كونت ديالنا، فهمتي. كنجيو كنكتبو السمية ديالنا كيف ما كتبناها بسميتو. دونك قبل ما تدخل السمية ديالك يرجى انك تأكد منها. وهنا هادي بحال signature. Êtes-vous la personne indiquée dans la section sur la signature. دونك كدير وي، وبعد ذلك هنا oui je suis la personne indiquée dans la section sur la signature et je remplis ce formulaire pour moi-même. يعني ما كيعمروش على شي واحد، انا اللي كنتكلف وكنعمرو براسي. يعني هاد النون ديالنا هنا هو السيناتور ديالنا. هنا إلا كنتي نتا non, je signe au nom de la personne indiquée dans la section sur la signature. هنا
يعني إلا عطيت لشي واحد أنه يسني ليك، شي واحد خدام عندك ولا المحامي ديال الشركة ديالك ولا شي واحد لي نتا كتثق فيه، دونك فكتجي كديرو هنا، ولا باك ولا شي واحد لي كتعطيه الوكالة. دونك غنديرو حنا هادشي ديالنا راسنا جو سوي لا بيرسون انديكي وغندير suivant. هنا تيقول لك activité et services effectués aux États-Unis et déclaration sous serment. هنا la personne physique ou l'entité désignée à la section information fiscale a-t-elle effectué des services ou des activités pour Google aux États-Unis. حنا بطبيعة الحال ما درنا حتى شي حاجة، دونك غنديرو non وغندير هنا جو سيرتيفي. درتي وي فما غدير حتى شي حاجة، دونك حنا نديرو وي وغنديرو جو certifie que les prestations fournies à Google et ses sociétés affiliées s'effectueront exclusivement en dehors des États-Unis. هنا في هاد جوج ديال الاختيارات فتيقول لك واش انت ديجا هاد لي زانفورماسيون اللي بغيت تصيفط، واش انت كوم ان بروفيل اللي هو ديجا كاين وحصل على لي بايمون، ولا واحد البروفيل هذا، وهذا الاول هو بروفيل جديد اكزيستون ديجا كاين ولكن ما عمرو توصل بشي دفعه. هذا هنا في حالة إلا البروفيل سوا جديد سوا قديم وديجا كاين وتوصل فعلا بشي دفعات. هنا غندير أنا جو فورني مي زانفورماسيون و جو ديكلار سور لونور أشهد بصحة كذا وكذا المعلومات وغادي نعاود ننزل واحد شوية لتحت وغادي ندير اونفويي. يعني حنا تأكدنا من لي زانفورماسيون، يعني راه الفلوس هادو، يعني أي غلط درتو راه غادي تحمل مسؤوليتك فيما بعد. دونك حنا لي زانفورماسيون اللي دخلنا فحنا بطبيعة الحال متأكدين منهم وبطبيعة الحال عارفين شنو درنا. كما كتشوفو معايا هنا هادو هما الاختيارات اللي درنا، وقمنا دابا بأننا دخلنا دوك المعلومات اللي طالبين منا، المعلومات الضريبية، دخلنا لي زانفورماسيون ديالنا، بغيت نعاود نصيفط ان نوفو فورمولير فممكن اني نصيفطو. ها هو كتجي كتكليكي حنا هنا طو دو ريفونو par défaut pour cinéma et télévision 30 data par défaut pour autres droits d'auteur data taux de data دونك هادشي كامل عندنا لي زانفورماسيون. دونك أصدقائي باقي عندكم شي حاجة مفهمتوهاش ولا شي حاجة بغيتو تعرفوها ولا بغيتو تتابعونا أصدقائي، فبإمكانكم أنكم ترجعوا للفيديوهات اللي ديجا حطيت فيه. كاينين مجموعة ديال الفيديوهات اللي ممكن أنكم تستافدوا منهم بخصوص مجموعة ديال المواضيع المختلفة والمتنوعة. ممكن كذلك أنكم تمشيو للبلاي ليست ديال القناة وتشوفوا لي بلاي ليست اللي حطينا: دورة احتراف الويب، منحتي، تكوين الدكتوراه، الربح من الإنترنت، الصحافة والإعلام، مسطرة الإجازة المهنية، دورة احتراف وغيرها من الأشياء. كاين مجموعة ديال الأشياء. دونك إلى هنا ينتهي شرحنا لهذا اليوم أصدقائي، نتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله تعالى. دمتم في رعاية الله وحفظه.